السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم معنا فيديو جديد مع وصفه جديده. الوصفه ديال اليوم رفيسه كيف ما كتشوفوا معايا. عندي 4 بصلات كبار مشلوطين، عندي ربيطه ديال المعدنوس، وعندي العدس، الحلبه، 2 ريوس كبار ديال الثومه. وبالنسبه للعطر هي عندي راس الحانوت، عندي الخرقوم، وعندي الابزار، وعندي الزعفران الحر، ومليحه كيف ما كتشوفوا، ونص ديال الكاس ديال العنبه ديال الزيت البلديه. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا عندي نص ديال الدجاجه، زدت عليها البصله ديك اللي مشلوضاها، غادي نزيد عليها ديك نص كاس ديال الزيت البلديه، وغادي نزيدوا عليها العطريه ديالنا، معلقه ديال الخرقوم، الراس ديال المعلقه ديال الابزار، ومعلقه ديال راس الحانوت، ومعلقه ديال السكينجبير نسيت ما ضفتهاش مع المكونات حتى هي كنضيفوها، وشعيره ديال الزعفران الحر. وغادي نديرو معلقه كبيره ديال العدس، ومعلقه صغيره ديال الحلبه. بالنسبه للعدس اللي شاطلينا هي والحلبه غادي نطيبهم بوحديتهم، لان بزاف د الناس ما كيعجبهمش ياكلوا الحلبه. هنا ضفت غير معلقه صغيره غير باش نسموها. غادي نطيبهم بوحديتهم بالمرقه اللي غادي تطلع لينا على الدجاج والبصله. وغادي نضيفوا الربطه ديال المعدنوس اللي عندنا ومليحه. وبالنسبه للثومه اللي عندي غادي نضيفها من بعد ما يتشحر ليا الدجاج. كنضيفوا كاس صغير ديال الماء على ما يتشحروا لي المكونات، ونعاودوا نضيفوا عليها كميه كبيره ديال الماء باش نغلقوا عليها وطيب لينا. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما طلعت ليا الغليه على البصله ضفنا الثومه اللي عندنا، وغادي نزيد عليها 8 لتر تاع الماء. وغادي نغلقوا عليها ونخليوها طيب على خاطر. بالنسبه للعدس اللي شاطلينا هو والحلبه غادي نديروهم في الماء، نرقدوهم على ما تطلع لينا الغليه على البصله وطلع لينا المرقه باش نطيبوهم، حيت هادو غيبقاو غير فقط للناس اللي كيبغيو الحلبه. اما الناس اللي ما كيبغيوهاش ممكن انهم يستغناو عليها. كما كتشوفوا معايا غادي نبداو نعجنوا الملاوي ديالنا. كاينين الناس اللي كتعجبهم بالتريد، ولكن اليوم حنا غادي نقدموها بالملاوي. كيف ما كتشوفوا غادي نحتاجوا ليهم المليحه، الخميره، وزلافه كبيره ديال الزيت البلديه، وغادي نعجنوهم بالطريقه العاديه اللي كيتعجنوا بها الملاوي. بالنسبه لزيت العود ديالنا غادي نحتاجوها باش نطلقوهم ونجمعوهم كيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه باش كيجيو رطب وهشاش. من بعد ما حلينا على الكوكوط ديالنا لقينا انهم طابوا، غادي نهزو شويه من داك المرقه وغادي نضيفوها على داك العدس والبصله، نخليوهم كيطيبوا بهذا الشكل هذا. هي عندنا هنايا كتغلى، وهنا كنوجدوا المسمنات ديالنا كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. خليوهم دابا كيطيبوا ومن بعد نشوفوا طريقه من بعد ما نوجدوها. كيف ما كتشوفوا من بعد هنا وجدناهم، هيا تبارك الله جات كميه كبيره.
وهنا كيف ما كتشوفوا معايا كنسخنوا ديك النلاوي ديالنا اللي قطعناهم باش غادي نسقيوهم. كنسقيوها حتى في الجناب.